يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي. يقال أن هذه الآية نزلت في ثابت ابن قيس، وكان جهوري الصوت، وكان إذا كلم إنسانا جهر بصوته. فلما نزلت هذه الآية قال ثابت: أنا الذي كنت أرفع صوتي فوق صوت النبي صلى الله عليه وسلم وأنا من أهل النار. فذكر ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: هو من أهل الجنة. وكان عمر رضي الله عنه عندما كان يكلم النبي صلى الله عليه وسلم بعد هذه الآية، كان من شدة خفض صوته أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يستفهمه حتى يرفع صوته ليسمع ما يقول.